السلام عليكم ورحمة الله. كما كتشوفوا معايا هذا الدواء ديال الاطفال ديال السعال. كما كتشوفوا في الايام ديال البرد دابا داخلين غير فيها دغيا العول كيتصابوا بالزكام وبالسعله وبالرواح. فهاد الدواء هذا ديال الاطفال من 4 سنين 3 سنين عامين ونص. بالنسبه للدواء ديالي دائما فاش كنشري هذا الدواء هذا الدواء السعله ولا السخانه دائما فاش كنحلو كنكتب التاريخ فوقاش حليته. وبعد من كنسالي منه كنزير الغلاقه مزيان وكنعملو في النبيره. الطريقه ديال الدواء هذا كتعطيه معلقه في الصباح مور الفطور ومور الغداء ومور العشاء، يعني 3 ديال المعلقات في النهار، 3 المرات في النهار. بالنسبه كيف قلتكم بالنسبه للتاريخ ديالها اللي بالنسبه للناس اللي كيحتفظوا به في النبيره دائما ما يشوفوش التاريخ اللي كيجي في الرطومه. دابا هذيك عندها التاريخ ديالها 2025. لا، التاريخ اللي نتينا خاصك تتبع عليه فاش كتحل نتينا القرعه. كتكتب التاريخ فوقاش حليتيها، مثلا من شهر حليتي هاد الرطومه هادي ياك. اما التاريخ اللي كيجي في الكرتونه وكيجي في الرطومه، مثلا هذاك اللي فيها 2025 هذاك في حاله اذا ما حليتيهاش، في حاله الا ما حليتيهاش يعني كتكون عندك محطوطه صافي، كيبقى ديك التاريخ هو اللي في القرعه اللي كيجي فيها من الشركه، كيبقى هذاك هو التاريخ اللي كتبع عليه. اما اذا كانت نتينا حليتيها وعطيتي منها ندري فضروري خصك تكتب لها التاريخ اللي حليتي فيه هذا الرطومه ديال الدواء، وكتزيرها مزيان فاش كتسالي منها وكتعملها في النبيره. يعني كتبقى من شهرين، كتبقى من شهر حتى شهرين، يعني كتبقى في النبيره اذا شديتي القرعه ديالك مزيان وخبعتيها. فكتبقى هذا التاريخ هذا في حاله اذا الله يستر رجعت لهم العيال السعله، يعني كتجبر الدواء باقي عندك. كما كتعرفوا في الوقيته ديال البرد يعني كل يعني شويه شويه كيمرضوا العيال بهذا السعال هذا وبالسخانه وهذه. لذلك هذا الدواء اللي بحال هذا ملي ما كيتخلطش الا هذاك الدواء اللي كيتخلط ديال الكراجم، هذاك اللي كيكون غابره وكتخلط على الماء، هذاك ما كيبقاش عنده سيمانه صافي كيتسيب. اما بحال هذا الدواء هذا اللي كتشوفوا معايا ديال السعله وديال السخانه، فهادو كيبقاو في النبيران واحد مده شهر شهرين. هذا هو الجهد ديالهم اللي كيبقى فيهم التاريخ صالح. وكما قلنا يعني كتعطيه 3 المرات في النهار من مور الماكله.